بسم الله الرحمن الرحيم. أنا معتقل سابق كان محكوم عليا ب 15 سنة. سبحان الله العظيم تلاقيت بالإخوان، حبيتهم وحبوني سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم بقاو كيتكلموا معايا على الدين، على الإسلام، الصلاة، ما كيقولوا لي حتى شي حاجة من غير هذا الشيء هذايا. سبحان الله ما كنعرف نصلي، ما كنعرف سبحان الله والو. دخلت للسجن ما عرف والو. وراوني الصلاة بحال اللي كيورونا كلشي. مشيت نقرا، قريت معاهم في الحبس، قريت، دخلت للجامع كنقرا القران. مشيت عاد عند الاخوان سبحان الله، قلت لهم كنتعلم، فرحوا بيا وهما بيدو فرحوا بيا، قالوا يعني سبحان الله العظيم يعني مليح مكلفين بالحبس، مزيان هادشي اللي ماشي فيه. وهما كيشجعوني، دخلنا النجاره، دخلنا الخياطه، دخلنا سبحان الله حتى كيضايقوني. شاد واحد جالس واحد المده عام ونص ولا عامين بداو كيضايقوني، ما تخلفش مع هاد الاخوان، ما تمشيش مع هاد الناس، غنحرموك من الجماع. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، الله اكبر، الله اكبر. شنو نعمل انا باش تحرموني من الجماع، ما نخلفش مع هاد الاخوان؟ شنو كيقول هاد الاخوان؟ كنصلي، دخلت للحبس ما كنعرفش نصلي، ما كنعرفش نقرا. بالعكس انا تفتحت معاكم وانتم كنتوا فرحانين بيا، كيفاش هادشي هذايا؟ كنزيد سبحان الله نتعمق ونقول شنو هادشي هذايا، ونحكم عليا ب 15 سنة. واحد النهار 9 اكتوبر كما كنتذكر، ماشي نهار ولا جوج ولا ثلاثة، هي الكبيرة اللي كاينه في الارض. قبل صلاة الصبح جاو واحد المجموعة كبيرة، منهم سيميس، منهم المخابرات، منهم يعني انواع. دخلوا يا اخوان هزوا 14 اخ. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. بقينا النص ديالهم كيتوضاو يصليو، اللي كيصلي شي ركيعات لله، محرومين من الازواج ديالهم، محرومين من ولادهم، محرومين من العائلة ديالهم. وعلاش هادشي هذا؟ علاش هزوهم عباوهم من واحد السجن كيقولوا قنيطره؟ لا غدا سمعنا هزوا يعني بزاف د الاخوان. جاو عندي انا قالوا لي انا كنت كتخلف معاهم، كتعذب معاهم، قالوا لي زول اللحية. علاش نزول اللحية؟ شنو عملت انا؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. شكروني عذبوني، زول اللحية، عملوا لي واحد قطينه في يدي، بقاو كيتكلوا على راسي، طرقوا لي مني، زولوا لي اللحية صحة. شنو عملت؟ ما رجعش انا الموطع ديالي، شنو عملت؟ عطاوني الزنزانة منفردة يعني كشف. الله اكبر، الله اكبر، شنو عامل انا؟ عاد حسيت واحد شوية بالرجوله. الله اكبر ولله الحمد، الله حسيت واحد شوية بالرجوله، كنقول انا هادشي هذا الدين عنده شي معنى، عنده شي حلاوة. انا بقيت خصني نزيد نعمل انا باش يزيدوا يضربوني على هادشي هذا، الا اللحية ولا كنصلي زيدوني. هاد الناس هادو ما حاكم عليهم 30 سنة و15 سنة ومؤبد، سامحين في ولادهم، سامحين في ناسهم، في العائلة ديالهم، وشنو نكونوا حنا احسن منهم؟ بايش؟ سمعنا كنت خدامي كنعملوا الساندويشات، سمعنا الاخوات واقفين 9 ايام، 9 ايام ما كانزين باب السجون. قالوا لي اخوان، عيطوا لي قالوا لي الاخوات جالسين. سمحت في الشغل ديالي، سمحنا في ولادنا، سمحنا في ناسنا، سمحنا في كل شيء. علاش؟ لنصرة إخواننا وأخواتنا. الله أكبر. وحنا لا نكل ولا نمل، ما كنعاديو حتى واحد. حنا خصنا بالدارجة، خصنا هاد الناس هادوما وناس آخرين في سجون أخرى. راه ماشي هذيك، راه تعذيب، عذبوهم، جردوهم الثياب ديالهم، كرفصوهم، وكيطلقوا لهم واحد الشهر ولا 3 ايام 4 ايام كيعاودوا لهم داكشي كامل. شنو كيعملوا هاد الناس هادوما؟ ما شفت حتى شي حاجة عملوها، ما شفت والو عملوا، ما كيحرطوا ناس، ما والو. صلي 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 باش تدخل الجنة، هادشي اللي كيقولوا، ما قالوا لنا والو. وحنا ما نكونوش احسن منهم، ما نكونوش احسن من هاد النساء وهاد الاخوات اللي واقفين هنايا. حنا رجال وان شاء الله الرحمن الرحيم راه نسمحوا في كل شيء ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونجيو نوقفوا مع الاخوان ديالنا في اي شيء وفي اي حاجة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.